سيد الرئيس، نثمن جهودكم في تعزيز وحماية حقوق النساء بشكل عام، ونؤكد على ضرورة إيلاء المزيد من الاهتمام بحماية النساء أثناء النزاعات. سيد الرئيس، تعاني النساء اليمنيات من الانتهاكات التي تتعرضن لها ميليشيا الحوثي، والتي تصاعدت بشكل كبير خلال العامين الماضيين، فقد باتت النساء في مناطق سيطرة الحوثي بلا أمان، ويحاربن من أجل حريتهن وسلامتهن وكرامتهن كل يوم. واتق تحالف نساء من أجل السلام ومنظمات حقوقية أخرى تعرض النساء الناشطات الحقوقيات والسياسيات إلى الاعتقال والتعذيب والمعاملة السيئة وابتزاز أهاليهن، بل التشهير بهن في وسائل الإعلام التابعة للحوثيين، ولفقت لهن تهم تتعلق بالشرف. وقد ظلت العديد من النساء في معتقلات الحوثي منذ نهاية العام 2017 حتى اليوم يتعرضن لأشكال من التعذيب والعنف الجنسي والاعتداء الجسدي، لدرجة أن عدد من النساء انتحرن في سجون الحوثي. واتقى تحالف نساء من أجل السلام 303 حالة اختطاف، وكذلك 44 حالة إخفاء قسري، ووجهت لعدد من النساء، ولا زالت 288 امرأة تتعرضن للتعذيب والاعتداء والمعاملة القاسية، ووجهت لعدد من النساء تهم العمالة وحكم على واحدة منهن بالإعدام. سيدي الرئيس، نوصي مجلسكم الموقر والهيئات الدولية التحرك والضغط على ميليشيا الحوثي لوقف الانتهاكات والممارسات التي تتعرض لها النساء اليمنيات، والإفراج فورا عن المعتقلات وتوفير الحماية اللازمة لهن. شكرا سيدي الرئيس.